السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم بإذن الله تعالى حمل معاكم صابونية جميلة جدا جدا. من أول المكونات معانا اللي حيكون صابونة جونسون بالرمان، صابونة جميلة جدا جدا للنضارة وترطيب البشرة. الصابونة الثانية حنحتاج صابونة البابايا، متوفرة في كل السوبر ماركت وفي كل الدول. حاستخدم هنا صابونة بابايا، صابون مبيض، هي صابونة فلبينية. خلاص، إذا ما عندكم الصابونات دي نفسها ممكن تستخدموا أنواع تانية. طيب، بالنسبة بس صابونة البابايا زي ما قلت لكم فيها أنواع كثيرة، إنتوا اختاروا الصابونة المبيض. طيب، في البداية حنيجي نقطع أو نبشر الصابون. طبعا بالنسبة لي صابونة البابايا لأنها هي لينة فحنقطعها بالسكين عادي جدا، وبس خلوني المسافة دي مسافة يعني نقطعها. نتكلم عن بعض أنواع الصابونات البديلة ممكن تستخدموها إذا ما وجدتوا صابونة البابايا أو ما وجدتوا صابونة جونسون للنضارة والترطيب. طيب، ممكن تستخدموا صابونة ميلا وايت، ممكن تستخدموا صابونة سوداء، صابونة الكركم. وإذا حابين يعني نعمل حلقة كاملة كده عن أنواع الصابونيات ممكن تعملوها والطريقة الأساسية للصابونيات، إن شاء الله اكتبوا لي تحت في التعليقات أعمل معكم الفيديو ده. طيب، بعد كده هنا لأنه صابونة جونسون هي قوية فما حنقدر نقطعها بالسكين فحنبشرها. صراحة أنا هعملها النص، يعني ما هعملها كاملة. إذا أنتوا بتحبوا الصابونيات تقيلة ممكن تعملوا صابونتين، وإذا بتحبوها خفيفة ممكن تعملوا صابونة ونص. طيب، بعد كده نيجي نشوف حنحل أو نذوب الصابون بشنو. أنا هنا يا إما بديكم خيارين، يا إما تستخدموا ماء الورد أو منقوع اللبان الذكر. وطبعا منقوع اللبان أصلا يعني غني عن التعريف في التفتيح وإزالة الحبوب وشد البشرة، جميل جدا جدا صراحة. وأنا هنا حاضيف منقوع اللبان، حاضيف منه كوب كبير، حاضيف كوب من المنقوع اللبان. ممكن تضيفوا زي ما قلت لكم أي نوع تاني من منقوع الأعشاب. ممكن تضيفوا منقوع العردي، منقوع الكركديه، ممكن تضيفوا يعني مهم حسب المتوفر عندكم. هنا خلاص حاترك الصابون في الماء المنقوع كده لحد يدوب شوية، وبعد كده إن شاء الله نجي نشوف الخطوة الجاية. طبعا لازم نغطيه، وبعد كده نشوف إن شاء الله الخطوة الجاية لحد ما يدوب شوية. هنا بعد تركته حوالي يعني 5 دقائق، لأنه أصلا الصابونة لينة والتاني مبشور فما بيحتاج وقت طويل. بعد كده حيخلطهم كويس جدا، وهنا خلاص خلصنا الخلط حقهم. وده القوام بيكون بالطريقة دي. زي ما قلت لكم إذا عايزينها يعني صابونية تقيلة تعملوا صابونتين. طيب، بعد كده نشوف نوع الزيت اللي حنضيفه. أنا هنا حنضيف زيت اللوز الحلو، زيت اللوز الحلو. إذا عندكم يعني تصبغات ومناطق يعني داكنة وبقع وكده ممكن تضيفوا زيت لوز مر. لكن إذا هنا حنضيف زيت لوز نصف كوب، تضيفوا من زيت اللوز المر ضيفوا منه ربع كوب فقط، ما تكتروا منه. خلاص، ده بالنسبة لي الصابونية. المكون الثاني حيكون معنا اللي هو الجرسلين، أي نوع من أنواع الجرسلين المتوفر عندك. أنا هنا عندي يعني خلاص ده آخر جرسلين، فحاضيفه تقريبا يعني طلع ربع كوب، ممكن تضيفوا نصف كوب. خلاص، بعد كده حنحرك المكونات كويس جدا. وطبعا حضيفوا الزيت والجرسلين عشان ترطيب وعلشان التفتيح. هنا حضيف مكعب من عبد الصمد القرشي بس عشان الرائحة تكون جميلة، يعني تكون صابونية كده متكاملة. لو ما حابين الخطوة دي ممكن تخلوها، أو ممكن تضيفوا أي نوع من أنواع الزيوت العطرية قطرات فقط. أنا هنا خلاص بشرت المكعب بس هنا حبيت أوريكم إنه دي مكعبات عبد الصمد القرشي اللي هي مكعبات المسك. خلاص، ممكن تضيف أي نوع تاني من أنواع المكعبات اللي عندك، أو ممكن تضيفي زي ما قلت لكم أي زيت عطري قطرات فقط علشان تعطير الصابونية. هنا خلاص كان ذوبت المكعب المسك وأضفته على الصابونية، نحركه كويس جدا. وارجع بقول الخطوة دي اختيارية، لكن صراحة هي جميلة، يعني بتديكي فخامة كده للصابونية، بتكون رائحتها عطرة جدا وجميلة. الصابونة دي بجد يا جماعة جميلة جدا جدا، لأنه فيها البابايا، وإحنا زي ما عارفين البابايا
مبيض جدا للبشرة، بيزيل البقع والتصبغات. هنا حأضيف فيتامين إي، وتقريبا يعني خلاص عرفتوا من أكثر الحاجات اللي بحبها في الصابونيات وفي الدلكة في كل شيء اللي هو فيتامين إي، لأنه الحقيقة بيديني ترطيب وبيديني تفتيح وبيديني في نفس الوقت حفظ للمنتج اللي أنا عملته. هنا حأضيف كبسولتين من فيتامين إي، ولأنه أصلا حنضع الصابونية خارج الثلاجة، فجميل جدا لو أضفتي عليها الفيتامين. لو ما عندي خليه. بالنسبة لطريقة الاستخدام، استخدامها زي أي صابون عندك تستخدميها يوميا، الحفظ خارج الثلاجة. وده كان الفيديو اليوم، أتمنى إن شاء الله أن أكون أفدتكم. بكرة بإذن الله تعالى هنزل لكم مقشر جميل جدا جدا. تابعوا معانا، ما تنسوا اللايك، وفي أمان الله.